اللهم املأ بيوتنا بالعفو والعافية، اللهم واصرف عن بيوتنا البلاء وأسباب الشقاء، اللهم اجعل بيوتنا تمسي وتصبح على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم لا تدع في بيوتنا ولا بيوت المسلمين همًا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا والدا إلا وفقته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عقيما إلا وهبته، ولا عقيما إلا وهبته، برحمتك وعطائك وجودك يا أكرم الأكرمين.